اي. هاي التواليتات سووها المعلم لهنا وقال هاي وقفوا بدون سقف. خاف طالب يطلع يقعد هنا او يشرد للبيت والشباك يشوفه حتى يقعد حد راسه بس. شاف الطالب من يقول الطالب يطلع يشرد للبيت يلزمونه المدام. هاي ولهنا وقفنا العمل هسه. راح نبلش بس الطوابق بس يقولون شعب شو ست طابق والله ما ادري. هسه احنا وقفنا العمل هسه. وقفنا العمل هسه. راح نبدا بس بالطابق الثاني نكمله، بين ما نكمل الطابق الثاني الثالث، يعني نحتاج شركات احنا تلزم هذا الموقع مو احنا. يعني احنا صرفنا من جيوبنا. الشركات راح يجي وراك البلوكات خرب. الشركات راح يجي. طبعا هنا ورا ما كملوا موضوعهم الولد مشروعهم الوطني، جينا طلعنا برا يم المدرسة حتى نشعل النار. وهنا اني جاي اشعل بالنار، السجاد واقف يمي راح اشعل النار وشوية وكل من يروح للبيت. اذا عجبكم الفيديو خلونا like ومتابعة واكسب لور. اني فراس، انتظرونا بالفلوقات الجاية.